السلام عليكم، مرحبا بكم هنايا في la clinique تاعنا. هادي c'est une clinique تاع الحجامة، spéciale حجامه، و en même temps تانيك نديرو massage thérapiste لجميع واحد اللي يدير sport، وتانيك زدنا نديرو فيها cupping. Cupping هادي c'est une médecine old one تاع Chinese، نخدمو بال cups، يعيطوا لها dry cupping، ما يسيح منها حتى الدم ما والو، بصح مع الحجامة المعروفة تاع سنة الرسول صلى الله عليه وسلم اللي فيها les points، les 9 points. هادوما les 9 points، هادوما c'est des points spéciaux، هادوما اللي رانا مخصين فيهم كيما راكم تشوفوا هنايا، هادو هما les 9 points هادوما. والحمد لله ما شاء الله، شحال من واحد جا ليا كيما نقول لك يسوفري بالامراض ولا يسوفري les muscles تاعو ولا يسوفري par exemple ب la prostate ومنا، والحجامه كي دارها ما شاء الله صافيها فيها بزاف les effets وخدمت بزاف. انا حاجة اللي كيما نقولوا اللي نزيد نوضحها بزاف، الحجامة كاين بزاف اللي يديروها في راسهم ويديروها في ظهرهم ويحبسوا. لا لا، الحجامة تانيك فيها كاين deux points هنايا، c'est les deux points هادوما تاع الورك. هاد les deux points تاع الورك هنا جايين هنايا، جايين تحت السرة. هادوما واش يديروا الحجامة للانسان، جميع راجل ولا مراة اللي سوفريو. Par exemple كاين بزاف اللي سوفريو ب la prostate، ولا كاين بزاف par exemple عندهم des douleurs تاع les grands intestins ويقول لك النفخ، ولا par exemple عندهم des douleurs من تحت تاع les pieds. هادوما الحجامة هاد les deux points هادوما راهي رايحة تسهل لهم بزاف حوايج. واش يديروا؟ ينحوا هذاك ال toxique، هذاك الدم، هذاك les cellules اللي ماتوا، خاطرش الدم les globules rouges، les globules blancs، les globules rouges منهم les cellules اللي يموت. كي يموتوا واش يديروا؟ يديروا عندنا circulation، ما يخلوش الاكسجين يتمشى مليح. هذاك ال cellules هذاك بالحجامه يتنحى. و en même temps كاين ثاني les points في les pieds لتحت، كاين بزاف اللي يسوفري ب la goutte ولا يسوفري ب les varicelles ولا يسوفري par exemple les genoux تاعو يطلع درجه ولا زوج، genoux تاعو l'inflammation تبدا توجعو. الحجامة تانيك مليحه، انا je la conseille pour tout le monde. ماشي لازم نقولوا تستناو غير ايام البيض برك باش ديروا الحجامة، لا لا، جميع واحد اللي مريض، اللي عنده headache ولا عنده ال shoulders تاعو مريض ولا عنده par exemple ال kidneys ولا عنده ال liver ولا عنده الامراض كامل، كاع les organes تاعو اللي راهم مسوفري فيهم، ما يحسش روحو مليح، mal à l'aise، par exemple سيبو غير يزعف غير يدوس، ولا par exemple سيبو عيان كل يوم غير راقد راقد، c'est pas normal. هذاك الدم هذاك الميت هو اللي راهو يخليه هكذا. كيف ينحي الدم هذاك؟ واش يدير؟ ال corps تاعو راح يتخلق new cells، هذاك الدم الجديد اللي يزيد هذاك يتخلط مع الاكسجين ويعود يتمشى مع les muscles تاعو، كلشي يولي fraîche. والحمد لله كاع les patients تاعي اللي درت لهم 24 48 heures مور الحجامة 100% satisfaction. والحمد لله ما فيهاش الحجامة كيما هذه ما فيهاش side effect. ماشي اسمه نقولوا واحد مريض organes ولا مريض قلبه ولا مريض ب l'asthme ولا يدير الحجامة راح يزيد يتهلك، لا لا. عندي patients ب l'asthme ما شاء الله كما نديرها لهم تيستراحوا، قولوا يمشي يديروا الهيله اربع خطرات خمس خطرات في النهار، يديروا الهيله deux fois. كاين اللي مريض من قلبه درتها له، كاين اللي مريض par exemple la prostate درتها له، كاين بزاف. كاين سؤال خويا شفيق، كاين ناس ما تقدرش دير لهم الحجامة، كاين ناس يعني فئة من الناس يعني ما تقدرش دير لهم الحجامة، مثلا واحد عنده مرض السكر. لا لا، مليحه، هاهم لك les points. Par exemple كيما حنا la science دوك وين راحوا la science، راحوا بزاف للبعيد وديكوفراو الحجامه مليحة كاع اللي عنده ال high blood pressure، اللي عنده la tension تاعو تطلع بزاف. الناس واش لازم تعرف؟ الحجامة ماشي لازم نقولوا ارواح نحلك ظهرك يتريح لك الدم وروح. اولا l'hygiène، ثانيا الانسان لازم يعرف les points. Les points كاين plus de 266 points، راكم تشوفوا هنا les points تاع الظهر، منهم هادو هما تاع الرسول صلى الله عليه وسلم، هادو هما الكاهل هادو هما، و en même temps هاد les points هنايا تاع ال diabète، وهادي هنايا numéro 11 هادي اللي عنده l'anémie. Par exemple واحد ديرو la tension تسيبو l'anémie تاعو طايحة في الشلال وكلش، ها le point تاعها، les points spéciaux. وهادو هما اللي عنده ال blood pressure، high blood pressure، par exemple اللي عنده 178 ولا 159 ولا 169، ال high blood pressure، هام les points تاعها. C'est scientifique، ماشي اسمو نقولوا c'est des points هادو هما ديرهم برك. هادو هما les points تاع القدام، جميع واحد اللي par exemple يسوفري من ال heart، قلبو يسوفري قلبو، هام les points تاعها. جميع واحد اللي عنده par exemple asthme، هام les points تاع ال asthme، اللي عنده l'asthme. هادو هما اللي عنده le grand intestin، par exemple اللي عنده ال kidneys، اللي عنده ال liver، هادو هما اللي عنده la prostate، جميع واحد اللي يسوفري ب la prostate. ومن بعد تزيد هام لك les points تاع الراس، اللي عنده la migraine، اللي عنده ال headaches، واللي عنده شقيقه، واللي عنده العينين يدمعوا، واللي عنده راسو. هادو c'est des points scientifiques، وهادو هما تاع الرسول صلى الله عليه وسلم. كيما نقولوا هنايا عندك الفراغ الفوقاني، عندك الجوزاء ديال الموا، عندك هذا الكاهل، عندك الورك. راكم تشوفوا هاد les points هادو هما les 9 points. هادو هما بزاف، هادو ما يديروهمش في الاسلام، في الحجامة عندنا ما يديروهمش كاع، يبازيو في الظهر و en même temps الرجلين، جميع واحد اللي يسوفري ب la goutte. جميع واحد اللي souffre ب les varicelles، عامل تاع les varicelles، جميع واحد اللي عنده ال genou تاعو معمر هنا ما يجوش يطبقوا. شوفوا راهم les points هادو، c'est science، هادو تروح تقراهم. كيما انا الحمد لله رحت قريت 9 شهور وانت تقرا، من بعد عام واحد اخر تقرا. كي تروح تجوز les examens عند البروفيسور يجوز لك، يقول لك c'est quoi ce point-là؟ عطيني le point 240، عطيني le point 16، عطيني le point 18، ولازم تقول لهم له. انت من قبل كنت تخدم؟ انا بكري واش كنت ندير؟ كنت ambulancier، en même temps كنت first responder تاع cardio، انا كنت مختص في القلوبه وال breathing problems. سمع، عندك خبره في عندي خدمة في la science الحمد لله، في la médecine الحمد لله. على جال هذيك انا ال concours تاعي تاع جاتك سهله؟ جاتني سهلة بزاف. وهذه الحجامة هذه وعلاش انايا قلت نديرها هنايا في لندن en même temps؟ الحجامة هذه قبل ما نديرها، اولا كيما راكم تشوفوا c'est l'hygiène. النظافه. النظافه، اولا c'est النظافه، كلش جديد، ما كانش ما نقولوا حاجة par exemple تقطع ولا par exemple نوتيليزيها من عند عبد ونعاود نعاودها من عند العبد واحد اخر، لا لا، كلش جديد. ثانيا كي تروح دير الحجامة toujours لازم دير l'attention تاع المريض. علاش l'attention تاع المريض؟ par exemple معنا هنا مريض هنايا، اولا لازم ندير l'attention، لازم تعرف قلبو شحال راهو يخبط، 68 ولا 74 ولا، لازم قلبو لازم تعرف شحال راهو يخبط. كما قلت لكم اولا النظافه، toujours لازم يكون عندكم les gants. هادوما les gants c'est stérilisé، هادوما ماشي زعما les gants اللي طاحت في القاعة ولا اوتيليزيتهم من البارح، لا لا، هاد les gants يجوا من البواطات، تسمى جدد، كل جديد. ومن بعد كي تروح عند ال patient تاعك لازم toujours لازم ديروا l'attention. خاطرش علاش؟ بالك هو راهو مقلق، بالك راهو مريض، بالك راهو par exemple الدم تاعو راهو طالع، راهو حابط، بالك ما تعرفش. ب l'attention الحمد لله تعرف كلش. والمريض تاع اليوم هذا، المريض هذا تاعنا تاع اليوم هذا يسوفري ب asthme، عنده asthme مسكين. des fois كي تحكموا l'asthme des fois حتى يريح ما ينجمش يتنفس. التنفس. يطلع حتى يضرب هذيك الهيله تاعو. والحمد لله ça fait la deuxième fois دوكا راهو يجي لعندي، وكو la première fois كي سقسيتو قال لي راني نحس روحي سوبر، وراهو هنايا وهو ثاني كينجم يقول لكم statement تاعو كلش. والحمد لله. خاطرش علاش؟ هذه الحجامة هذه تبعهم بالعقل بالعقل بالعقل. واش راك تحس خويا؟ انت جيت هذه ثاني مرة ولا ثالث مرة؟ والله هذه ثاني مرة اخي. الحمد لله رب العالمين، يعني بفضل الله ثم حجامه، يعني الحمد لله، يعني وجدت روحي بدون ادويه، الحمد لله. ربي يشافيك خويا ان شاء الله. امين يا رب العالمين. كيما دوكا درنا له la tension تاعو ما شاء الله 14 7، وقلبه راهو سوبر 74، راهو ما شاء الله. هذا الانسان هذا راهو ما شاء الله. دوكا هذيك نبدا في la procédure. قلت لكم هاوليك المريض تاعنا هذايا، واش راح ندير له دوكا؟ هذيك راح نبدا له في la procédure تاع الحجامه. بصح الحجامة هذه راح نبداها له dry cupping. dry cupping هذه راح نديروا له الكيسان هذوما. فهمنا ال dry cupping هذه، ما يصيرش. dry cupping هذه كيما la médecine اللي تكلمنا عليها من قبيلة، رانا راح نديروا له هنا الكيسان هنايا بصح بلا ما نسيلو الدم. هذوك الكيسان هذوك واش يعاونوا؟ يعاونوا les muscles تاعو باش يتربوا، يديروا كامل كما نقول لك رطب، و en même temps نمشوا له الدم في les veines تاعو، ونمشوا له الدم في la peau تاعو، باش هكذايا الوجع اللي راه هنايا في la back تاعو ولا هنايا ولا تاع stress ولا تاع رقبته ولا تاع هنايا تاع ال shoulders هذا كاع يتحلوا، les muscles يتحلوا. خاطرش علاه؟ كي توشي هكذايا déjà هنايا راهم مزيرين، راهم مزير. خاطرش علاش؟ الانسان هذايا بالك يوقف بزاف، بالك يخدم بزاف واقف، بالك يسوق بزاف، تصيبهم les muscles معمرين. une fois we apply new cups، كي نديرو par exemple new cups، انا نعمرو ال cups هنايا، نعمرو ال cups هنا، نعمرو ظهرو كاع نعمروه له بال cups. ورينا طريقه واحدة باه نشوف كيفاه. ال cups هادو هما كيفاش نديرو. une fois نعمرو له، toujours نبداو ب la centrale تاع الكاهل. هادي c'est une procédure la première تاع ال cup الاولى، ومن بعد هذيك نعاودو نديرو deuxième cup. وحاجه اللي كما نقولوا نزيد نبازي عليها بزاف، make sure هادوما كاع les cups يكونوا جديد، بالكو تيتيليزيو حاجة يتيليزاها واحد اخر قبلكم ولا موراكم. ترميهم هادو ولا؟ هادو كاع يترمى. وين يروحوا هادوما؟ يروحوا في هاد ال box. هاد ال box هادوما فيهم ال matricule تاع la clinique. وخطره في السمانه يجوني صحاب السبيطار، نسيني على الوراق، يرفدوا لي هاد الساشيات هادوما ويدوهم. وعندي مراقبه. خاطرش علاش؟ الحجامة كيما هذه لازم داخله في l'hygiène. لا يعطيك الصحه، لازم لك une assurance. هاد l'assurance هادي تتمشى على العام، ولازم لك company name. خاطرش علاش؟ راك مديكلاري، ها ال numéro تاع registration وكلش راك مديكلاري. وهاي لك كيما قلت لكم، هاي لك ال dry cupping، كيما كنت تشوفوا هنا ال dry cupping. هاد ال dry cupping هادي راح نديروها لل patient تاعنا. و en même temps فيها ال wet cupping. هذه هي ال wet cupping، الحجامة اللي رانا نوتيليزيوها. وجميع واحد يا خويا اللي مريض ولا راهو هنا في لندن وراهو مريض وكما نقول لك ما يحسش روحو مليح، مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا هنا في la clinique، نعاونوكم. وكما نقولوا احنا دايرين هذه حاجة تاع la charité، ماشي حاجة زي ما نقولوا business باش نترفوا ولا لا لا، اللي عنده خلص، اللي ما عندوش ما يخلصش. خاطر علاش؟ الحجامة هذه normalement باطل، ما كاش كاع دراهم. بصح الموضوع اللي رانا فيه هنايا وكما قلت la situation اللي رانا فيها، لازم نخلصوا الكرا، لازم تخلص l'assurance، لازم تخلص هذه. على جال هذيك انا نشارجيهم غير 20 pound. هذه 20 pound هذه تروح للمحل، sinon كان عندي المحل باطل عندي، انا نديرها لله سبيل الله. الانسان كي يدعي لك ما كاش قد الدعاء. بارك الله فيك. واش حاجه تفكروها في حياتكم، كل نفس ذائقة الموت. بارك الله فيك. هكذا مالاتي كيما قلت لكم، هاولي par exemple نديرو deuxième cup. شحال تقدر نديرو ال cup هكذا؟ انا ندير لهم حتى 21 cups. كيما راهم نشوفوا هنا. كيما راكم تشوفوا الفوق هذيك ندير لهم 21، ياه. من 14 حتى 21 cups. من 14 ل 21، ها. ومن بعد هذيك من 14 20 ولا 21؟ 21. ومن بعد هذيك هنا تعرف كيما هنا les couleurs، هنا foncé حب يقول هنا اللي عنده mal à l'aise. هنا c'est foncé، هنا اللي عنده mal à l'aise، هنا ماشي foncé، هنا تسمى راهو مليح. بهذه الطريقة هذه تبين لك وين عنده هذه الامراض. طريقه صينيه. هذه الطريقة. وحنا الرسول صلى الله عليه وسلم وحنا تاع الحجامه. وهذاك هذه تاع الصينيه، هنا في الرجلين تانيك، هنا تعرف كلش. احنا الرسول صلى الله عليه وسلم يعني حديث في الحجامه. يعطيك الصحة. حديث كذلك. هاوليك كيفاش نخرجوا هنايا، كيفاش نديروا هنايا. و même الحجامة تاع الراس تانيك، ما شاء الله ما شاء الله، فيها خدمه، فيها كلش والحمد لله يا خويا. انا نقول لكم او عندكم ال détails تاعي، عندكم كلش. اللي يحب يدير حاجه، اللي يحب يتعلم، اللي يحب par exemple. شحال تخلي ال cup؟ تخليهم minimum تخليهم واحد 12 دقيقه. 12 دقيقة الكؤوس هذيك. هاد الكؤوس هذوما minimum 12 دقيقه، باش هنايا الدم هذاك الفاسد يطلع. مع la peau يطلع. وكي يطلع يبدل لي انا نشوف هذه اللون تاعها تبدل. تمتم يتبدل، تمتم يتبدل. ولازم كما نقولوا ماشي تحط برك، تحط الكيسان. لازم الكيسان لازم تحطهم les points spéciaux اللي تقراهم. كيما هنا ال point هنايا، هنا عندك ال muscle هنا يطلع لك directement، يروح directement لل sciatica nerf، يروح le nerf تاع L 5 و L 4. هذا ال muscle هذا يحبط، هاولي يطلع لهنا، كي تتبعو او يطلع يحبط تحت المخ، هذاك العرق اللاصق. وعلاش الناس كاع يشوفوا بالعرق اللاصق؟ عرق لاصق. بالحجامه. بال cupping كيما هذه، اولا تبدا بوحده لهنايا déjà، وكان تسقسي المريض تقول له واش راك تحس، يقول لك راني نحس براحه. براحة déjà. علاش؟ راني جبت له هنا، راني جبت له. كيف راك تحس خويا؟ لا، رحمة ربي، يعني راحة تامة يعني. ربي يسلك ان شاء الله وربي يشفيك يا خويا. وخاوتي كيما قلت لكم، تسمى هاد la procédure هادي دوك تطول واحد نص ساعة هكذاك ولا 45 minutes، باش ما نشدكمش بزاف وكلش. هذه هي الطريقة تاع dry cupping. موراها مور dry cupping نعرف انا les points مرض، وتماك اللي نروح ندير wet cupping وتجيز الحجامه. والحمد لله المريض هذايا ان شاء الله يولي يحس روحو مليح. ولازم يتبعها كل 5 سمانات 6 سمانات، الانسان يدير service كيما الطوموبيل. عام كامل تسوق، تبدل الزيت، تبدل les bougies، تبدل les plaquettes de frein. ما تجيش تسوق الطوموبيل 12 سنة 14 سنه، على خاطرش كلشي يطيح، كلشي يتكسر، كلشي ولا ما تهلاش في الطوموبيل. والسلام عليكم ومرحبا بكم. انت راك في Elephant Castle هكذا؟ رانا هنايا في Elephant Castle، Old Kent Road. عندكم تليفون تاعي. خويا يعطيكم الصحة، وخويا صالح ça fait plaisir كي تجي تزورنا، هذه كيما نقول لك والله غير حاجة positive. وهذا ال message هذا اللي تباسي هذا ولا تشاركنا يا خويا، ان شاء الله تكون صدقة جارية ان شاء الله في الميزان الخير. والحمد لله حنا كيما نقول لك حنا نسبوا وكل الشفاء بيد ربي. سبحان الله. حنا كلش راهو في يد ربي، حنا رانا سبابة، هذا ما كان. كاين اللي مريض، هاد كان عندي واحد المريض جا عنده واحد 3 سمانات كان مريض، قالوا له لازم دير opération. او هنا المريض معنا في لندن، راح دار ال deuxième test، قالوا له صح عندك حاجة ما في ال corps تاعك. جا دار الحجامه، كي جا دار الحجامة غد من داك voyagea الجزائر، 3 jours après راح دار les analyses باش يدير l'opération. فهادوك les analyses، 3 jours après في ديك les analyses صابوا هذيك la glande اللي صابوها في ال MRI، صابوها disparaît. الحمد لله. كانت 4.5 ملم حبطت ل 0.5. الحمد لله الحمد لله، نعمه. مو الحجامه. كل اسباب عند ربي. حب يقول الحجامة ربي دا كيما نقول حنا دانا نسبها، رانا نسبوا والعلاج من عند ربي. والسلام عليكم ومرحبا بكم. بالتوفيق خويا شاك، السلام عليكم.